الشاهدة قبلها قالت حوالي الساعة 8 أخذونا، وما حد سألها الساعة 8 من أي يوم، من أي أسبوع، من أي شهر. ثم تقول إنه كنا بالصحراء نحطب، تمام، نطلع نخرج ونحطب. معنى ذلك احنا نفس ما يسمح لنا. صدام حسين بقفص حديدي فوقها خيمة بجد هاي حتى يطلع يتمشى بالنهار. والقانون الامريكي، الديمقراطية الامريكية اللي جت تغري ذيولها بيها في العراق وسوت الجريمة الكبرى التي ارتكبتها هنا، يفترض تشوف قصصك. يعني الآن أمامك أحضر، هذا مو لي أنا، والله لو يحطوني بنار جهنم، استغفر الله، نار جهنم نار الله، لو يحطوني بس النور اللي رادوا يحرقون بي، بالحطب اللي رادوا يحرقون بي سيدنا إبراهيم، لا أقول من أجلكم، من أجل العراق والأمة، ولا تند لا عيني ولا قلبي، إنه مليء بالإيمان الحمد لله. وصبرك علي، تحملني مثل ما تحملت الربع، ابقى بالموضوع. تحملني. نعم، شوف شلون الدعوة. أنا يمكن أكبر منك بالسن، مو أكيد، وهم قانوني. اترك العناوين الأخرى، لكن يعني لأن أحترم نفسي أحترمك، اللي يحترم نفسه أنا أحترمه. كتبت لك مذكرة 4 صفحات بس سمعتك من نبهت إنه على القيام، وأنا ما أقوم ليس لأني لا أحترمك، أنا أقوم للطفل من يجي من ورا مكتبي أطلع، ما عمري يشوف هذا التلفزيون العراقي والأفلام. فرد يوم قابلت واحد واني خلف الميل كلها انزل ويا على كرسي مماثل. هذه ليس أعمل لنفسي دعاية انتخابية مثل الذين يعملون. أنا فقط يهمني رضا الله قبل أي شيء، ويهمني أن شعبي وأمتي تعرف الحقيقة مثل ما هي، وبعد ذلك الإنسانية، وفي مقدمة الإنسانية الشعوب الأمريكية. ليس لكي تقف علي، أنا لا أريد الرفع إلا من رب العالمين، وإنما لكي تعرف أي جريمة ارتكب حكامها بحق العراق والأمة. إذن يا حضرة القاضي، يفترض تشوف إخوانك أو أبنائك حسب العمر، ما أظن كلهم إخوانك حسب العمر، إخوانك لأن عراقيين. حتى العراق اللي يجنح ترى هو أخونا، ونتألم عليه أن يجنح لأنه عراقي، ونتألم مثل ما نتألم على واحد من أمتنا يجنح لأنه من أمتنا. فتعال نشوف مكاننا. نعم، سؤال. شوف مكاننا، شوفنا شلون عايشين بالديمقراطية الأمريكية وذيولها. نوجه وتسألنا واحنا متهمين وانت تقاضينا، فما يهمك الا بافتراض انه واحد ضعف وحش على نفسه عكس الحقيقة. الطلب يوجه الى الادعاء العام، وهم لا ليس طلب يا حضرة القاضي، هذا واجبك، هذا واجبكم يا هيئة القضاء. واجبكم انه احد يقول لكم ارتكب الجريمة، ان ترون الجريمة ميدانيا في المكان، وان تطلعون على جثة القتيل وتعرفوه وتتأكدون انه هذه العظام ليس فيها عظام منقولة. الى هذا الحد واجب القضاء. فكيف ما واجبها؟ تعرف تسأل على الاقل، ما تروح للمكان لاسباب امنية، تسأل
المتهمين اللي يحضرون أمامها خشية أن يكونوا لفقوا على أنفسهم بسبب التعذيب قول وسبحان الذي لا يضعف. لم نسأل نعم. لم نسأل لكن يسمع إلى البارحة اليوم وإحنا لم نسأل هل عذبتم؟ هل عذبت يا صدام حسين رئيس جمهورية العراق والقائد العام للقوات المسلحة 30 سنة؟ من يأتي دورك في الإفادة من يأتي دورك لا نسأل. تستطيع أن توضح هذه لا نسأل. لكن نحن والله لو يسهرون ما نقول غير الحقيقة، لا تخافون علينا ما نضعف. ومع هذا المحكمة راح شكرا لكم سوف تستجيب للبحث عن هذه النقطة.